من البوابة الشمالية ندخل لمدينة الدلنج عروس الجبال كما تسمى عند اهلها وهي احدى اكبر مدن ولاية جنوب كردوفان الطريق المتعرج يتيح فرصة لمطالعة وجه المدينة الرائع من زوايا متعددة يطل من واجهة المدينة جبل بيل الكبير الذي يبدو كتاج يزين قوام المدينة وقد اصبح رمزية لزعامة امارة الاجن ولكن حتى وقت قريب كانت تكتب على صفحته الشرقية ذكرى اعياد معهد التربية بالدلنج الذي تأسس في العام 1948 واصبح فيما بعد نواة لكلية التربية بجامعة كردوفان ثم جامعة الدلنج حاليا سمي الجبل بجبل عيدنا نسبة لعيد معهد الدلنج ويمكن ان يشاهد من على بعد ثلاثين كيلو متر تتمتع المدينة بطبيعة ساحرة تسورها الجبال من جهتي الشمال والغرب ويحفها خورب حبل من الجنوب والشرق والذي يبدو في قمة الصباح تتناثر على ضفتيه اشجار المهوغني والبان وتشكيلات وإخاء ومحبة قبائل عديدة تسكن المدينة تشكل خليطا من الأجناس الأجنغ والجمنغ والحوازمة وقبائل غرب وشمال السودان يتقومون المدينة باسمها اشتركوا في القناة وقاسم المشترك في كل الاحتفالات عند القبائل بالمنطقة سكان المدينة يعتزون بماضي قبائلهم المزدهر يقدمون انموذجا حيا ونمطا رفيعا راقيا في اعلى مستويات المواطنة والانتماء لمدينة ما تزال ثرية غنية بتنوعها الثقافي موسيقى فالتعليم دخل المنطقة المدينة في بداية القرن التاسع عشر ومنها انتشر للمناطق الاخرى والمدينة لم تتأثر كثيرا بكل ما حدث ويحدث في جنوب كردفان وظلت محافظة على تماسكها وامنها وظل تاج السلام والوحدة عاليا على هامتها وروح المحبة ديدنا لأهلها وهي تلوح بآصان السلام في ترحاب لكل الوافدين إليها وليس أدل على ذلك من قصيدة شاعرها حامد جاجا تعبرنا المسافات وأنت في قشيب ثوبك ترفلين صباك الأزلي وحسنك الأبدي ألقا على مر السنين التحايا لك يا مدينة محفورة في القلب في الوجدان في العمق الدفين سرا أقول حين يجهدني الوفاء ويحرقني لهيب الاغتراب أنا ذلك العاشق المملوء عشكا وتفاني